احكي لي واش ما تحشمش، normal، اهضر، احكي normal، احكي normal. كلي ما راناش نفيلميو فيك. احكي له كاع السبيطار كيف صرالك منا. كانت خدشة في صدري. خدشة. وانا كنت رايح. عاود عاود، واش كان؟ كان خدشة. شنو هي خدشه هاي؟ في صدري. شتاهو؟ اه. وشنو هذه خدشه؟ صوروني هما صابوها. صوروك؟ ايه، بدات كانوا يديروا لي في الليبارية، هي كي يديروا لي انا كي نقلعها يعاودوا لي وداخله. اه. والربلة كي تدخل ينحوا ال bouchon ويديروها. زيد زيد زيد، كمل. ومن بعد؟ بدا دخلوا لي في واحد ال tuyau رقيق، دخلوا لي في خرجوا لي في منا. الكراجة. ها، ومن بعد واش داروا لك؟ نحوا لي النخمة، بعد كي كنت نبكي بعد خرجتها، بعد كي خرجتها بعد قعدت لي قوي، بعد داروا لي بحال هادي. بحال واش؟ واش بحال؟ شتاهو راه خلينا بحال واش، هيا ومن بعد ومن بعد. بالك إيه. نسيت؟ إيه. خليك يتفكر يعاود يقول. هذا ما كان. إيه. اه. ها يا خلاص. وحكينا كي واسمو تاع الكلب اللي قصتوه اليوم هذاك berger. اه. berger. مش berger. وشنو؟ بني. ايه ومن بعد؟ قلب بني. ايه ومن بعد؟ كنت بعد كي كان قاعد في الوسط، انا كنت راقد. ايه. كنت راقد ما حسيت. ومن بعد كي كانت هي كي تفوت هكا، يعني يفوت هكا، هي كي تفوت هكا تفوت هكا. سما حنا فتناكم بدلنا غلط، بعد كي تهرب لنا الطوموبيل نقبضوها غير واحد. وبعد واش تقبض؟ وبعد ماما درتها الاخر ومن بعد سقمتها. هيا خلاص كمل لها. كمل له. خلاص. إيه. هاو قال لك كمل له. واش نكمل؟ خلاص. قال لك c'est bon. كمل، يا خلاص.